اللهم مجري السحاب، منزل الكتاب، هازم الأحزاب، انصر إخواننا في غزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن اليهود بغوا وطغوا، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، واقتلهم بددا، ولا تبقي منهم أحدا يا ذا الحبل الشديد، يا فعالا لما تريد. إلهنا إنا نجعلك في نحورهم ونبرأ إليك من شرورهم يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا أهل غزة عبيدك وأرضهم أرضك، وافعل ما بدا لك يا كريم يا حنان يا منان. إلهنا إن اليهود بغوا وطغوا، اللهم شل أركانهم وأخرس ألسنتهم واجعلهم عبرة لغيرهم يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا هذا حال أهل غزة لا يخفى عليك، وهذا ضعفهم ظاهر جلي بين يديك. إلى من